عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم البنات بغيت ندير محيرشات صغار وقلت علاش لا ما نشاركهمش معكم. بسم الله، نقول لكم المقادير البنات. عندنا زلافه ديال الدقيق ديال الشعير، وعندنا كاس ديال الفورص اولا الدقيق الابيض، عندنا جوج معالق كبار ديال زيت البلديه، وعندنا معلقه ديال الكمون، عندنا معلقه صغيرة ديال السكر حبيبات، ومعلقة كبيرة ديال الخميره ديال العجينه، وعندنا الماء دافي باش غنجمعوا هاد العجينة هادي، وعندي البلبوله الرقيقة هذه البنات، البلبوله الرقيقة هي باش غادي نقرص. بسم الله على بركة الله. غندير الزلافه ديال الدقيق، دقيق ديال الشعيرة البنات، غندير معاه كاس ديال الدقيق الابيض فورص، نخلطهم. كيجيو البنات هاد المحيرشات كيجيو زوينين، كنديرهم هكا الكاسكروط او الفطور مع الزيت العود، كيجيو زوينين البنات. ندير معلقه ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال السكر حبيبات، معلقه كبيرة ديال الخميره البنات، والملح البنات على حسب الذوق. انا درت تقريبا واحد نص معلقه صغيرة، وعندي جوج معالق ديال الزيت النباتية، الاولى الثانية جوج. وغنجمعوا البنات هاد العجينة هادي بالماء دافي. بسم الله. هانتوما البنات بعد ما دلكت شوية كتجي على هذا الشكل هذا البنات. انا نخليها ترتاح تخمر مزيان البنات، شحال ما خمرات نخليها تخمر البنات مزيان، وملي غتخمر تلاقاو باش نشكلو كويرات ان شاء الله. هانتوما البنات بعد ما عجلنا دوك المحيرشات بغيت انا نرافقهم بسميتها هاد البصاره، قلت علاش ما نشاركهاش معكم. هنا البنات درت شوية زيت العود ودرت الثومه، درت الثومه كثيرة البنات، ماشي درت غير شوية، درت راس تاع الثومه كامل نقيته ودرتو. ودابا غنديرو الفول، انا غسلته البنات ونقيته، نقيته وغسلته مزيان. غندير معلقه الملحة صغيرة، غندير شوية البزار، غندير الكمون، ندير جوج معالق صغار ديال الكمون البنات، راس ديال المعلقة ديال التحميره، والراس ديال المعلقة حتى هو ديال الخرقوم البلدي باش يحيد لنا داك اللون الابيض، بدل لينا شوية اللون غير شوية. غندير واحد مزود تاع الفلفله حارة البنات، وغندير الماء غنغطي عليها بالماء، وغندير شوية السودانية اختيارية، اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. وغادي نسد عليها حتى طيب ونتلاقاو ان شاء الله. هانتوما البنات بعد ما خمرات لينا نجمعوها هكا، نديرو البنات نقسموها هكا على حسب ديك الخبيزات اللي بغينا، واش كبار ولا صغار. انا نقسمها كاملة باش نقادهم يجيوني مقادين. بعد ما قسمتهم هكا جاوني قد قد. دابا خديت ديك البلبوله الرقيقة هي باش غادي نقرصهم. هانتوما البنات، انا غنمشي معاهم كاملين، ندير لهم هكا وغادي نقرصهم في الفران يطيبوا. يطيبوا نتلاقاو ونكملوا البصاره ديالنا حتى هي. وغادي نطحنها البنات، البصاره غادي ملي طيب غادي نطحنها وغنزيد فيها واحد الكاس تاع الزيت البلديه. نتوما البنات، بعد ما قرصتهم كيجيو على هذا الشكل هذا. انا درت جوج طلاطات البنات، غنغطيهم وغنخليهم يخمروا شويه وغادي نديرهم في الفران يطيبوا ونتلاقاو ان شاء الله. النهائي ديالهم هانتوما البنات كيفاش كيجيو، راه كيجيو زوينين البنات. بغيت نوريكم كيفاش كيجيو من الداخل، كيجيو زوينين البنات. كتديرهم للفطور اولا الكاسكروط اولا اللي بغيتي، كيجيو هكا زوينين بلديين. هذه هي البصاره ديالنا اللي طابت، تجي على هذا الشكل هذا. انا درت فيها شويه الزيت البلديه وشويه الكمون وشويه الهريسه. هذا هو الشكل النهائي ديال البنات كيفاش كتجي زوينه البنات. وهاد الخبز البنات حتى هو راه كيجي زوين الا عجنتوه وتخلوه في الثلاجه، راه كيبقى مده طويله، راه ما كيخسر ما والو. وبالصحه والراحه.